بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني أخواتي الكرام، نتمنى تكونوا بخير إن شاء الله. رحبوا بكم في منبركم إشارات قانونية من نصوص دستورية فرنسية. نتمنى تكونوا ديما بخير. نرحبوا مشتركينا الجدد، إن شاء الله يقضوا أوقات ممتعة معنا إن شاء الله بإذن الله. نخليكم مع هذو لي زيكستري، نخليكم مع لو تيمويناج، وإن شاء الله بإذن الله نعاودوا نولوكم. Bonjour à toutes, bonjour à tous. Je fais cette vidéo concernant nos maris qui actuellement sont bloqués en Algérie, ne peuvent pas revenir suite à un refus. Le fameux refus numéro 7, conjoint français. Nous envoyons tous les documents demandés, des photos, des dossiers, et à chaque demande de visa, le refus revient, refus numéro 7. Nous sommes nombreuses et nombreux dans ce cas-là. Demain, sur Paris, il y aura une manifestation sur ce sujet à 9h30 le matin, départ du Panthéon avec une marche jusqu'à la place de la République. Venez nombreux. Ma mère vient manifester avec vous demain parce que mon beau-père est bloqué en Algérie à cause du motif 7. Nous, on en a marre, on a envie qu'il rentre. On veut qu'ils reviennent. Bisous. Bonjour à toutes et à tous. Cela fait plus de 9 mois que je suis privée de mon mari. Il a dû retourner en Algérie pour faire sa demande de visa D. Suite à celle-ci, nous avons eu un refus motif 7, comme quoi il n'apporte pas la preuve qu'il aura une vie commune à son retour en France. Ils sont plus de 200 personnes dans le même cas, alors que nous avons fourni tous les documents nécessaires qui nous ont été demandés, ainsi que des photos et nos conversations privées sur les réseaux sociaux, et cela continue. Demain, le 1er novembre 2019, une marche aura lieu à Paris à 9h30. Cette vidéo pour dénoncer l'injustice et les préjudices moraux que l'on vit pour nos conjoints et conjointes, forcés de les faire retourner dans leur pays pour demander le visa D, où il n'y a que des motifs 7 refus. Plus de 200 personnes sont dans cette situation, voire plus. Nos droits sont bafoués. Nous demandons de vivre librement avec nos maris. Nous ne lâcherons rien. Nous nous battrons jusqu'au bout. Pour nos droits, pour notre vie sociable. Venez vous battre. Grand rassemblement le 1er novembre au Panthéon à 9h30. Marche jusqu'à la République. Liberté, égalité, fraternité. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، كما كنتوا تشاهدوا في لي زيكستري ولا في لو تيموناج دي كونجوا فرونسيز اللي عملوا ان ابيل بور توت لي بيرسون كونسيرني اللي يعرفوا ان بلوكاج. كاين ناس بزاف، كاين دوكا. كاين عندنا الحاله الاولى هما لي جون، هما خاوتنا وخواتاتنا اللي عندهم ان بروبليم دو بلوكاج اون الجيري. هادو لي دوموندير دو فيزا اللي كان عندهم رفض و افيك لو موتيف 7، وهذا لو موتيف 7 دونك ما عندوش مبرر. راه كاين واش يقول، هو يقول باللي ما عندكش نيه الزواج مع الشخص الفرنسي ولا هذا الزوج الحامل الجنسيه الفرنسيه. هنا حنا نديروا علامه استفهام. انسان كي ما عندوش نيه الزواج، علاش دير له لا سيليبراسيون دو مارياج؟ علاش تعقد له؟ علاش تعطي له لاك دو مارياج؟ وعلاش تعطي له ليفري دو فامي؟ هذا اول شيء اللي نورمالمون هنا ابتداء من هذه النقطه اللي نطرحوا السؤال. ثاني شيء، كاين ناس بزاف اللي عندها مده طويله وهي في البلاد عندهم لو بلوكاج، هذا يعانوا من لو بلوكاج. ولو موتيف 7 دي فوا كاين اللي عنده 4 روفي 5 روفي افيك لو موتيف 7، ولا عنده ان كوشمار من هذا لو موتيف 7. المهم خوتي الكرام، كاينه حاجه نقولها لكم. هذا لو موتيف 7 مالغري جميع الوثائق المطلوبه من طرف لو سيرفيس كونسولير، لا كوميسيون دو فيزا، جميع لي كومبليمون اللي مدوها واللي طلبوها، سواء لي فوتو، سواء لي بروف تاكس دابيتاسيون، باي دو لوكاسيون، لي بروف دو لا في كومون اونتر لو كوبل، جميع الوثائق المطلوبه مهما هكا وتكون النتيجه سلبيه صراحه. هذا امر الثاني هو كاين ناس بزاف سير لو سول فرونسي فوق الاراضي الفرنسيه اللي راهم دائما باتصال معايا يعانوا من المشكل تاع لو بلوكاج. مساكين ما عرفوا لا يعاودوا يولوا البلاد ولا يقعدوا اون فرونس ويريغلوا لا سياسيون تاعهم. بون كاين دو كا. عندنا لو بروميي كا هو الناس اللي دخلت افيك نونتري ايريغولير. رانا عارفين باللي هذو
ils ont pas le droit، ما عندهمش الحق باش ياخذوا ان تيتر سيجور سور بلاص، sauf اذا كان عندهم دي كريتير ولا لي كونديسيون de 3 ans d'existence ou là de présence en France avec 6 mois de vie commune avec le conjoint français. هذا امر الاول. ثاني شيء ولا كان عنده ان بيبي يقدر يدير الوراق تاعو. مي بالنسبه للناس اللي داخله افيك اون اونتري ريغوليير كاين 4 دخلات اللي هي قانونيه وشرعيه. تدخل افيك ان فيزا دو فرانس ديريكتومون اون فرانس. كاين لا ديكلاراسيون دونتري سيغ لو سول فرونسي اللي تعملها في لي فرونتيير ولا في لي زايروبور ولا في لي دونك في الحدود راهي باينه، ولا عندك تدخل افيك ان فيزا شنغن تاع بلاد اخرى وتدخل مباشره الى فرنسا، ولا تدخل فيزا فيزا شنغن تاع بلاد اخرى وتخلي عندك تحتفظ بالتذكره تاعك اللي لو جور هذاك يكون عندك كي يدوموندو لك اون اونتري ريغوليير تقدر تبروفي بالتذكره. هادو هما لي زونتري ريغوليير. مالغري سا مالغري كاع هذا الشيء، مي بعد القانون الجديد اللي كان تحت رقم 778 2018 اللي صدر في 10 سبتمبر 2018 كان ضغط كبير على طالبي الاوراق اللي باش يسووا الوضعيه تاعهم مالغري افيك اون اونتري ريغوليير. هنا كاين دي ريجون اللي مسهم القانون الجديد، كاين اللي ما مسهمش القانون الجديد. هضرنا على هذا الشيء، هضرنا على لو بلوكاج صافي ان بون مومون بريسك اون اني. كاين ناس مساكين اللي ديما متحيرين يتصلوا بيا يقول لك اسكو نعاود نولي ولا ما نوليش. النصيحه صراحه ودائما يبقى القرار الاول والاخير صاحب هذا الشيء. نحترمكم ونحترم الراي تاعكم. هو اذا عاودت وليت راك تشوف المشكل، اذا عاودت وليت راك تشوف المشكل، تشوف لو بلوكاج. كاين ناس والله صافي راهم 3 ans 4 ans. كان معنا واحد من بلعباس عنده 9 سنوات صراحه. المهم نعاودوا صلب الموضوع تاعنا، نعاودوا نرجعوا. هو كل شيء راه مبني على شرعيه وعلى المطالبه بالحقوق. لازم تتكاتف الجهود ويكون تنسيق بين الازواج الفرنسيين والجزائريين. رانا شفنا لي 3 زاري سيتي لو 16 اي لو 23 اي لو 30 سبتمبر الجي. الحمد لله سافا ابوتيغ لي شوز الحمد لله. مي كاينه حاجه اخرى، الفو لا كونتينيتي، لازم الاستمراريه سواء من الجانب الضغط على السلطات الفرنسيه او على السلطات الجزائريه. ما تنساوش لو مينيستير دي زافير ايترونجير دونك هو هو الممثل الشرعي للمواطن الجزائري بالخارج، اومولوج بالنسبه للمينيستير دي زافير ايترونجير دو فرانس. المهم احنا شنقولوا كاين الاخوات الفرنسيات اللي عملوا ايمانيف صافي 2 سيمان انونت، داروا عند التظاهرات، داروا مانيفستاسيون تظاهره في امام لو مينيستير وزاره الشؤون الخارجيه لو مينيستير دي زافير ايترونجير في نوت، وطالبوا بالحقوق تاعهم، الحقوق المهضومه اللي من حقهم الازواج تاعهم وجمع الشمل العائلي، لان هذا الشيء راه ياثر على الشخص كما جاء في لا كونفونسيون اوروبيان كي سوفغارد لي دروا دو لوم الارتيكل 3 8 12 يحترموا حقوق الشخص وحقوق العائله. كاين مام لارتيكل ال 211 1 2 اللي يقول اللي يدخل افيك اون اونتري ريغوليير ما يعاودش يولي البلاد، لازم يدي لو تيتر سيجور تاعو سور بلاص. الو من هذا ابتداء من جميع هذه النقاط والتوضيحات نقول لكم خاوتي لازم تكون الاستمراريه، ولازم هذا الشيء لازم كاع الناس كاع اللي راهي في هذا الشيء تهدر، كاع معنيين، الناس اللي راهي اون فرانس، الناس اللي راهي اون الجيري. المهم احنا اللي يهمنا بارابور لا مانيف تاع غدوه ان شاء الله، لا مانيفستاسيون تاع غدوه ان شاء الله. الناس اللي راهي تعاني من هذا المشكل ماذا بكم تلتحقوا بالازواج الفرنسيين سواء رجال ولا نساء، وتكونوا في الموعد على 9:30 في بانتيون، وتكون مباشره موجهه الى لا بلاص دو لا ريبوبليك اللي ثم تبدا الامور. كاين حضور لي ميديا، صحافه، كل شيء، لا بريس، كل حاجه غادي تحضر. المهم كاين مام شخصيات سياسيه، كاين وجوه معروفه بفرنسا هما ثاني رايحين يشرفوا هذه المظاهره، وان شاء الله باذن الله تعم الفائده للجميع. ما كاش احنا اي انسان عنده حقوق مشروعه تاعو لازم يدافع عليها، وجميع الناس اللي راهي سون بافي وراهي تستنى وراه في هذا الوضع ماذا بكم تدعمونا الفكره ان شاء الله باش نسمعوا الصوت تاعنا للجميع، وربي يفرج على الجميع والله يجمع شمل
جميع الاخوه والاخوات. هذا هو الشيء اللي نقول لكم عليه. بارك الله فيكم. ما تنساوش 9:30 تاع الصباح 9h30 ابانتيون، ومن بعد تمشي لا مارش جوسكو لا بلاص لا ريبوبليك. وربي يسهلكم، ربي يوفقكم، كونوا في الموعد، ربي يكون معكم وربي يستركم ان شاء الله. بارطاجي لا فيديو، خلي الناس تستفاد وخلي الضغط ينقص على خوتنا ونلقاو حلول باذن الله. بارك الله فيكم، جزاكم الله عنا كل خير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.